السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير. تعالي بقى يا سما اقول لك على الكفته اللي انا عاملاها النهارده دي، هتغير دماغك كده ومودك 180 درجه. كفته طريه غرقانه في صوص يجنن، معاها بطاطس متشوحه كده بتوابل ايطاليه، هتخليكي تقولي واو. استعدى نشوف الوصفه مع بعض؟ يلا بينا نشوف اتعملت ازاي. اول حاجه لحمه مفرومه، وعندي شويه توابل هكتبها لكم في صندوق الوصف. بعد كده هنجيب بيضه وهنضحكوني كده دي مع بعض. خلي بالكم انا نسيت البصلايه، انا حطيتها في التلاجة ورجعت طلعتها من التلاجة. بشرت بصلايه وعصرتها كويس قوي من الميه بتاعتها وحطيتها ودعكتها وسبتها في التلاجة. يعني بصوا من نص ساعه فيما فوق، ساعتين 3 4 بقى زي ما انت عايزه. كل ما اتسابت اكتر كل ما كان ادي الطعم حلو اكتر. بكورها بصوا حجم القطمه بالظبط، عشان ناكلها كده قطمه واحده من غير ما نقطع ولا اي حاجه. هناخدها على النار في طاسه حلوه كده، هننزل بشويه زيت، وهنحط الكفته دي نشوحها كويس قوي. وفي الاخر هنحط لها حته زبده. ما حطيتش الزبده في الاول ليه؟ عشان ما تحرقش الكفته في الاول من غير ما تحمرها تحميره حلو، وفي نفس الوقت هتدي طعم حلو قوي في النهايه بحته الزبده دي. هنقلبها تقليبه سريعه وهنشيلها. في نفس الطاسة بقى هنحط شوية زيت، ننزل بفصين 3 توم نقطعهم شرايح كده، وبعد كده اما نحط معجون طماطم او صلصة تقيلة. هنقلبها تقليبتين كده 3 تغلي، وبعد كده ننزل بالشوربة. الشوربة دي ممكن شوربة خضار او شوربة لحمة. هنقلبها تقليبة وبعد كده ننزل بخليط عبارة عن مية ونشا. هو ده هيتقلي قوام الصلصة. بس هنحط شوية حاجات زي فلفل اسود وشطة وبابريكا. الشطة دي اختياري طبعا، بابريكا حلو، ووقتين لو. وبعد كده هنقلبهم يغلوا غلوة، وهننزل بالمية مع النشا. هنقلبهم تقليبة وبقوا يغلوا برضو غلوتين، وننزل بالكفتة بتاعتي. نقدر نغطي عليها لو شايفة ان الصوص مش كتير، ما غطي عليها. لو شايفة ان الصوص او المية كتيرة يبقى سيبيها مكشوفة، لان اصلا الكفتة عندي مستوية خلاص 90%، يعني مش محتاجة سوا اكتر. بس هنسيبها لغاية قوام ما يتقل. بعد كده انا كنت سلقه بطاطس بالقش بتاعها، قطعتها يعني 4 كده لو حسب الحجم، ونحط لها حته زبده وشويه زيت، وكمان التوابل الايطاليه عباره عن زعتر وزميري وشويه ملح وفلفل، بتدي طعم حلو قوي. وتقدر تحطي فص ثوم في الاخر. شايفين القوام تقل خالص ازاي؟ وبعد كده رشه بقدونس كده في النهايه، وخلاص الوصفه بتاعتنا جهزت. في اسرع واجمل من كده اظن مفيش. قدمي بقى الطبق. شايفه بقى الجمال، شايفه الحلاوه، شايفه الكفته والصوص، شايفين البطاطس ريحتها تفتح النفس كده. جاوبيها بقى مع رز ابيض ورز بشعريه، كمان الفاصوليا الخضرا دي السوتيه بالزعتر والثوم حكايه. صدقيني السفرة دي هتخطف قلوب كتير. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وشير، واعملي تاج للناس اللي بتحبيهم عشان ياكلوا الاكله الحلوه دي. لازم يتشاركوا مع بعض. يلا اقول لكم سلام والشفا والسلام عليكم.